ديروا راسكم بحال غير بارح حطيت لكم فيديو يوتيوب. انا جيت. Je sais pas quoi dire. Good morning guys. بغيت نقول هذيك الجملة ديال شحال هادي ما بوستيت في يوتيوب، لكن هاد الجملة وليت كنقولها ديما. دابا انا à chaque fois كنقول لكم راه غادي نولي active هنا كنغبر، ولكن خصكم تهضروني. المهم انا يلاه فايقه by the way، دوشت، مازال ما درت والو. كما قريتو في le titre ديال هاد la vidéo، غادي دوزو معايا week-end. Normalement les week-ends كنحاول ما ندير فيهم حتى شي حاجه، vraiment يكون repos ديالي، mais فقت، شوفوا راه ماشي معقول نصور لكم فيديو. فقت موحشه يوتيوب، موحشه الكاميرا، نهضر مع الكاميرا هكا، نهضر معاكم. Et by the way، وصلنا 126000، je suis trop contente. صراحة كيجيني صعيب صعيب انه تكون active في deux plateformes en même temps، surtout الى عندك خدمتك en parallèle. شي علاش مع هادشي، المهم كاينين بزاف ديال الحوايج. شوفوا شوفوا، ما عرفتش منين غنبدا لكم، mais كاين بزاف ديال ال updates اللي خصني نهضر لكم عليهم اللي واقعين. واقع بصراحة بزاف ديال الحوايج، mais غادي نقول لكم المهم من داكشي علاش غبرت، donc خصكم تعذروني. غادي نقول لكم واحد الحاجه، هاد le vlog انا ما بلانيفياش ليه. Je sais الحوايج اللي كنت باغا نديرهم زعما قبل كاع ما نبغي نصور الفيديو. دابا غندير soin visage parce que vraiment كنحس que ma peau محتاجاه. غادي اول حاجه هي غادي نمشي نحيد هاد le gel. اصلا طلعت لي la couleur في راسي et بدا كيتقشر ليا صافي، وهذا طار ليا الصباح. Donc la couleur مازال ما عرفتش exactement شنو couleur، تتمك عاد نشوف. ما كيتقشر صراحه، ماشي كاع بزاف باش درتو. غادي باش ما نضيعش الوقت غادي نبدا نصايب شعري، en même temps نعاود لكم على les nouvelles اللي كاينين. الحاجه الاولى ما غنقدرش نقولها حيت tout simplement مازال ما سالات. هي واحد الحاجة اللي كنت قلت لكم في الاول ديال العام باللي خدامين عليها، j'espère يا ربي انه تكتاب ون annoncer ها هاد العام وتكمل هاد العام. Donc هادي ما غاديش نهضر عليها. La deuxième nouvelle، شوفوا راه هادشي علاش انا غبرت في يوتيوب، لانه راه ما غبرتش غير هكاك، كاين بزاف ديال الحوايج واللي غادي يعجبوكم بطبيعة الحال. لا، وحده ما كتهمكمش بزاف، كتهمني انا. Mais نقول لكم الثانية ولا نقول لكم الثالثه؟ نقول لكم الثانيه. الناس ديال انستا دي يكونوا déjà عارفين بعدا concernant سوابيل. صافي دابا des mois وحنا خدامين على l'amélioration ديال le produit ديال la prise du poids et je peux finalement dire que la dernière version غادي تخرج يا ربي ان شاء الله الى كتاب. Je pense déjà باينة ليا زعما الحماس. اي كانت ويت امتى يوصل le jour اللي غادي نوريكم le produit. On a pris en considération كاع les remarques ديال les clientes au niveau du goût, au niveau de l'emballage, au niveau de l'utilisation et bien sûr l'efficacité. Donc صافي les grimaces ديالي كافيين باش يوصل ال message. كيف ما قلت déjà sur انستا، هاد le résultat اللي وصلنا ليه واللي ان شاء الله je vais le partager soon هو le résultat اللي كنت كنتسناه، اللي كنت كنحلم به depuis mon lancement. ربي ما كيخيبش، كيخدم من نيتو راه ربي كيوفقو. Je suis vraiment vraiment sûre que انه vous allez adorer. ما عرفتش واش عندكم déjà idée ولا لا. Si oui قولوا، خليو لي في les commentaires نشوف واش كاين اللي غادي ي deviner les améliorations. ما غادي نهضر على حتى شي حاجه، ما غادي نقول والو حتى يخرج، mais قولوا لي، بغيت نعرف الافكار و les idées اللي عندكم، شنو كيدور لكم في بالكم. واحد الحاجة اللي a changé ma vie، كون كنت عارفه شحال هادي بانه غادي يكون عندها هاد التاثير عليا كون بديتها من شحال هادي. I'm so proud of myself. نقول لكم هاد الحاجة هي le sport. في الاول ديال العام قلت لكم بلي parmi les objectifs ديالي هو انه نبدا les entraînements et نبدا البيلات. Effectivement بديت البيلات، j'ai adoré. الناس اللي hésitent encore، غير go for it. Sport girly، غير هو راه ماشي facile كيف ما كيبان، لا علاقة بكيفاش كيبان، لا علاقه. Vraiment صعيب فاش كتكوني فوق la machine، كيبان لك بلي هادوك les mouvements et tout ساهلين، mais pas du tout. صعيب vraiment. ما كتسالي la séance، هي la séance الاولى بوحدها اللي كتكون سهله، mais après non، ما كتسالي la séance حتى كيغفر لك الله الذنوب. Mais malheureusement j'ai arrêté. علاش؟ لانه ال coach ديالنا، the best coach ever، malheureusement a quitté. En attendant قلت qu'est-ce que je vais faire باش حيت صافي بحال فهمتو بديت كنولف ولفت ديك la routine ونحرك my body et cetera. J'ai décidé ندخل الجيم. اشنو اكتشفت؟ La salle et les entraînements, c'est autre chose. عافاكم، علاش ما قلتوهاش ليا من شحال هادي؟ Je sais que mes sœurs كيترينيو، ديما كيقولوها لي، mais ما عمري تيقتهم زعما ديك الدرجه، mais نتوما كان خصكم تقولوها ليا، j'espère. شوفوا، انا كتكون ديما كتكون عندي la motivation في الاول، كتبدا تهبط ليا، mais j'espère يا ربي هاد المره. Je pense pas، صافي غادي تولي ال lifestyle. ما خصني نكون حمقى الا حبست، vraiment خصني نكون مسطيه، ما عنديش العقل. كنمشي la salle مع الصباح لانه sinon après ما كيكونش عندي وقت، donc باش نقدر نمشي كيخصني نفيق بكري. الا كنتو كتشوفوني وكتفرجوا فيا دابا وباقين vous hésitez encore، it's your sign, girl, it's your sign. تنوضي، تهزي ال sac ديالك، حطي فيه قرعه ديال الماء، لبسي حوايجك ديال ال gym and go. Yeah، دابا غادي نبداو la journée. دويت بزاف، فات الحال واحد شويه، لانه اصلا اليوم درت راسي repos باش نفيق على خاطري، ما درت لا alarme لا والو. Même si ما درت لا alarme لا والو، فقت يا ربي مع 8:30، ولكن رجعت نعس لانه impossible نفيق في ال week-end مع 8:30. ودابا مع كنصور لكم vidéo YouTube، bien sûr غادي يكون ال morning routine ديالي طول من d'habitude، لانه ça prend du temps. هادشي حنا اصلا علاش ما كنصوروش، mais bon, j'adore. اليوم عندي beaucoup de choses à faire. يلا زعما le week-end, normalement je dois me reposer, mais bon. عندي meeting مع le labo ومع ال community manager ديالنا. ما دغيا دغيا، ما غاديش نطول. الحاجة الاخرى اللي بغيت نقول، قلت لكم بزاف ديال الحوايج لانه غبرت عليكم، خصني نهضر معاكم، نعطيكم update باش صافي نوليو نهضروا نيشان بلا ما نبقى نتفكر شي حاجه. Même si ما قلتش لكم كلشي، يعني كاين شي حوايج اللي ما تفكرتهمش اصلا، عاد غنبدا نتفكرهم في les vidéos après، ولا اليوم نيت الا تفكرت شي حاجة راه غادي نقولها لكم في هاد la vidéo. Je vais pas me forcer. اي حاجة درتها غادي نصورها لكم، ما غاديش ندير شي تصوير صعيب، غادي نصور لكم هكا spontanément. Donc غادي خصكم تصبروا عليا وتقبلوا هاد la vidéo، لانه normalement c'est mon week-end, mes jours de repos، et انا دخلتكم معايا في هاد les jours de repos ديالي. بغيت نصور YouTube mais en même temps ما بغيتش واخا هكا كنخسر le week-end ديالي. فهمتوني شنو بغيت نقول لكم؟ By the way، شفتوا، انا قلت لكم راه كاين شي حوايج اللي كنساهم، اللي غنقدر نكون نسيتهم. راه صبغت شعري ب ma couleur naturelle، mais بان ليا بلي بدا كيرجع لهداك l'orange، حيت صافي كان ما بقات فيه حتى couleur. كان ولا من هنايا la couleur naturelle ديالي ومن هنا orange، mais vu que كنغسل شعري بزاف، donc بدا كيرجع شويه. هو في الاول راه كان vraiment marron foncé بحال ma couleur naturelle، بدا كيرجع. C'est pas grave، اصلا ما غاديش نبقى نصبغو. عقلوا على هاد الهضره، الا صبغتو بلوكيوني، بلوكيوني احسن. دابا غادي نحل شعري. صراحة طيبت الغدا mais je pense بحال يكفيني الوقت نتغدى. Voilà. Le parfum, le sac, les spas et on est prêt. Je vais mettre Prada Milano. الا خديتو وبديتو et je pense que j'ai trouvé mon parfum préféré. Il est juste magnifique. C'est tout, je pense. Une crème, le sac كاين حدا الباب. Je porte le même sac every day. Lipstick غادي ندير غير gloss Gisou كاين في sac تاع الطوموبيل نديرو. That's it. Yeah. Remember the days we were young. Good morning guys, c'est le lendemain. ما درتش l'alarme ما حتى شي حاجة وضربتني الفيقه مع 7. صراحة كنت بغيت نرجع نعس mais ما عطانيش نعس. J'adore صراحة هذاك الاخر اللي شنو كان سميتو، ما عرفتش واش هما اصلا عندهم زعما مختلفين في السميات، mais اللي هاد الغلاقه ديالو rose foncé هذا كان احسن منه. Girly girly ديالهم نيت. احسن واحد استعملت في سول دي جانيرو هو هذا ال pink 68. درت skin care، درت غير skin care خفيف حيت غادي نمشي غير la salle. صراحة ماشي ديما كندير skin care، parfois ما كندير والو كاع، كنفيق كنخرج حيت كنعرف راسي غادي نعرق في la salle، mais اليوم قلت ندير. Let's go. Update: ضربتها بواحد النعسه و je suis en retard دابا. C'est pas grave. صراحة كنت بغيت نكمل نعاسي mais قلت نمشي نحيد عليا هاد la séance، en même temps ma peau محتاجه un soin.